في عالم كرة القدم ماشي أي لاعب يمر على النادي كبير يجب أن ينجح بالضرورة. كاين أسماء اللي تبدأ من قمة وبعدها تدريجيا تبدأ في الاختفاء وتتحول إلى لغز كبير. من بين هذه القصص هو لاعب جزائري مر على واحد من أكبر الأندية في العالم وكان قريب بزاف باش يكون ضمن مشروع الفريق الأول، بصح مسيرته اتخذت طريق مختلف تماما وأصبحت تضع عدة علامات استفهام. الكلام هنا راه على اللاعب ياسر العروسي، واش صرا له وكيفاش بدات حكايته وين راهو يلعب درك. السلام عليكم. في كلامنا اليوم حول الدولي الجزائري ياسر العروسي، واللي هو من مواليد سنة 2001 بولاية واتسوف هنا بالجزائر، قبل ما ينتقل للعيش في فرنسا مع عائلته وهو صغير. بداية مشواره الكروي كان في أكاديمية لو هافر من سنة 2011 لغاية سنة 2017، وفي تلك الفترة بعد ما وصل لمرحلة انتهاء عقده مع لو هافر رفض باش يجدد وأصبح لاعب حر. لما أصبح لاعب حر ولات عنده عدة اهتمامات من أندية أوروبية، واللي كانت من بينهم مانشستر يونايتد، بصح اللاعب وبشكل رسمي اختار التوقيع للغريم ليفربول. وبالفعل في نوفمبر 2017 بعد ما عطاوه التصريح الدولي، واللي ما على بالهمش ان التصريح الدولي مسؤوله عنها الاتحاديه الفرنسيه، لما ينتقلوا لاعبين بين بلدين مختلفين يكونوا ملزمين بهذا التصريح. بعد انتقال العروسي لليفربول تدرج في فئات السنيه، بدايه من فئه اقل من 17 سنه لغايه ما وصل لفريق الرديف واللي هو اقل من 21 سنه. للمعلومه ان ياسر العروسي ما بداش معاهم كظهير، بدا في منصب كجناح قبل ما يرجعوا المدرب الى ظهير هجومي، وحتى كان يتم وصفه بالسريع كالبرق. العروسي قدر خلال فترة تواجده في ليفربول بالتتويج بكأس الاتحاد الإنجليزي للشباب بعد ما فازوا على مانشستر سيتي بركلات الترجيح، وهذه كانت أول ألقابه على مستوى الفئات السنية. لما جاء موسم 2019 وبالتحديد خلال فترة التحضيرات الصيفية تم تصعيده للفريق الأول وأصبح يدرب ويلعب تحت أنظار يورغن كلوب. شارك في مباريات ضد أندية مثل ترانمين روفرز واللي ربحوا فيها بسداسية نظيفة، ولعب ضد دورتموند وإشبيليا، وكان قاعد يقدم في مستويات مليحة حتى جماهير ليفربول كانت تتكلم عليه بقوة. بس خلال أحد مباريات ليفربول الودية تعرض العروسي لإصابة واللي كانت نقطة تحول كبيرة في مسيرته، وهذه المباراة كانت ضد نادي إشبيليا وخرج اللاعب على نقالة. وحتى يورغن كلوب بعد المباراة صرح وقال لهم بلي اللاعب كان محظوظ انه ما تعرضش لكسر. غياب اللاعب ما طولش وعاود رجع وكمل يستعيد في مستواه مع فريق الرديف، ولكن خلال أحد مباريات كأس الاتحاد الإنجليزي يورغن كلوب عاود استدعاه للمجموعة ودخله كبديل باش يولي من أوائل اللاعبين الجزائريين اللي حملوا قميص ليفربول في مباراة رسمية. وفي 2020 ليفربول حب اللاعب يكمل معهم وقدموا له عقد رسمي جديد ل5 سنوات، بصح القرار المفاجئ ان اللاعب رفض يكمل معهم باش ينتقل بشكل رسمي لنادي توروا الفرنسي. بصح تجربته في هذا النادي ما طولتش بزاف، خصوصا بعد موسم واحد فقط سقطوا للدرجة الثانية الفرنسية. اللاعب شاف بلي هذا الوضع ما راح يساعده وكان يحوس على مستوى افضل، وهذا اللي صرا بعد وصول اول عرض من الصاعد حديثا للدوري الانجليزي واللي هو شيفيلد يونايتد. وفي 7 جويلية 2023 انتقل لشيفيلد يونايتد في صيغة إعارة مع حقية الشراء. بصح المفاجأة أنه الفريق دار موسم سيء وسقط لدرجة الشامبيونشيب، والعروسي عاود رجع لتوروا والنادي شيفيلد ما حبش يفعل خيار الشراء. العروسي حب يزيد يثبت نفسه، وبعد التذبذب اللي صار له في شيفيلد يونايتد ما خلاهش يبان مليح، وبالفعل بتاريخ 1 أوت 2024 انتقل رسميا لنادي واتفورد، وهنا بدا الاستقرار وين اللاعب خاض 42 مباراة، وهذا كان أفضل موسم له من حيث المشاركة وقدر يثبت نفسه على الأقل. بصح المفاجأة مرة أخرى، رغم أن موسم ياسر العروسي كان مليح مع واتفورد إلا أن إدارة ما بغاش تشريه وعاود رجع لناديه توروا. ونجيو للسؤال، وين راهو العروسي حاليا؟ العروسي خلال الموسم الحالي 2025 2026 انتقل للدوري اليوناني كمعار مع نادي كيفيتشيا، وراهم شارك في 23 مباراة، مسجل هدفين وصانع 3 أهداف. مسيرة ياسر العروسي كانت تحتاج أن تعتمد على قرارات الصحيحة في الوقت المناسب، من مشروع لاعب كاد أن يكون مهم في ليفربول إلى انتقالات متتالية بين الأندية بحثا عن الاستقرار.